الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور أواسمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى شيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم المغيرة البردسبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وانفعنا بوجوههم وجوهكم أجمعين آمين يا رب العالمين. باب من جعل عتق الأمة صداقها. عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على تبعة بنت الزبير فقال لها: لأنك عبد الحج. قالت: والله لا أجدني إلا وديعة. فقال لها: هدي واشترطي وقولوا اللهم محلي حيث حبستني. وكان تحت المقداد بن الأسود. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير. यहाँ पर दीन के अंदर कपास जरूरी है। قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة أن أبا حذيفة بن عتبة بن ربيعة بن عبد شمس رضي الله تعالى عنه وعنهم وكان ممن شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم تبنى سالما فأنكحه بنت أخيه هند بنت الوليد بن عتبة بن ربيعة وهو مولى لامرأة من الأنصار كما تبنى النبي صلى الله عليه وسلم زيدا. وكان من تبنى رجلا في الجاهلية دعاه الناس إليه وورث من ميراثه حتى أنزل الله تعالى: ادعوهم لآبائهم إلى قوله: مواليكم فردوا إلى آبائهم. فمن لم يعلم له أب كان مولى أخا في الدين. فجاءت سحرة بنت سهل بن عمرو القريشي ثم الآمري وهي امرأة أبي حذيفة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إنا كنا نرى سالما ولدا وقد أنزل الله فيه من قد علمت ما ذكر الحديث. قال حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم عن أبي سهل رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع وإن قال أن يستمع. قال ثم سكت. فمر رجل من فقهاء المسلمين فقال: ما تقولون في هذا؟ قالوا: حري إن خطب أن لا ينكح وإن شفع أن لا يشفع وإن قال أن لا يستمع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا.